الفيديو بتاعنا النهارده يا حبايبي هنعمل ايه مع بعض؟ البصاره المصريه. البصاره المصريه بسم الله ما شاء الله كلنا بنحبها وكنا زمان البيوت كلها بتعملها. دلوقتي ايه الاجيال بتختلف. البصاره المصريه بتاعتنا بصاره حلوه وجميله ومغذيه وسهله جدا يا بنات. هنخش كده معايا على القناه ونشوف طريقتها ازاي. نخش كده نشوف الفيديو طريقه عمايلها ازاي يا حبايب قلبي. عملنا النهارده غدانا. النهارده كانوا بصاره وبدنجان مخلل عاملينه اهو بتكلفه بسيطه جدا، وهنتغدى وبألف هنا يا حبايبي. الفيديو بتاعنا بسيط ولذيذ جدا ومغذي والقيمه الغذائيه بتاعته عاليه جدا. نخش كده يا حبايبي ونعرف الطريقه من الفيديو. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. النهارده يا حبايبي الفيديو بتاعنا هنعمل ايه؟ البصاره المصري، البصاره المصريه بتاعتنا. هنا الميه غليت عندي اهي، وعندي مقدار نص كيلو فول على على بصله مقطعاها وحطها كده ايه تتسلق اهو، ولعنا عليهم تتسلق. دي البصاره المصريه بتاعتنا، فول وادي البصله اهو عليها، قطعت عليها بصله وهتتسلق كده. وهنا معانا ربطه شبت وكزبره على بعض اهي مقطعاها برضو هتتحط اهي معاها كده، وهنسيبهم ايه يتسلقوا مع بعض. ده الغدا بتاعنا النهارده، ان احنا ايه هنعمل البصاره المصريه بتاعتنا. وهنسيبها كده تتسلق اهي. وهنا انا مولعه برضو ايه، كان عندي كده برنجانتين دبلهم فحطهم ايه، حطهم برضو ايه يتسلقوا كده جنب منهم اهو. ونجهز ايه البصله بتاعتنا نحمرها على ما ايه الفول يتسلق. بس يا حبايبي كده فضلا وليس امرا اشتركوا كده في القناه علشان ايه قناه الطبخ للجميع تكبر بيكم يا حبايبي وليكم. وهنا انا هنا طبخاتي القناه بتاعتي قناه بسيطه وسهله لتعليم ايه الطبخ للمبتدئين. المبتدئين كده اللي عايزه تتعلمي اي حاجه يا حبيبتي، انا طبخ بسيط وسهل وفي متناول الجميع. انا سايباها اهو حتى ايه هيتسلق كده ايه. وهجهز البصله بتاعت ايه، هحمر كده بصله جنب منها. هنا اهو يا حبايبي، شايفين يا بنات يا حلوين اهو، شايفين بتغلي اهو الفول بيغلي. وانا هنا كنت بلة الفول قبل حوالي ساعة، بليته ساعة كده علشان ايه يبقى طري شويه ويبقى سهل في الايه في يعني ما يغيبش في السليق. وهنا البرنجان بتاعنا بيتسلق اهو برضو اهو يا حبايبي. برنجانتين دبلانين ما يترموش اهو ساعه ما اتسلقوا، شايفين بقوا طازه وحلوين ازاي. رجعوا تاني بقوا طراي وحلوين برضو، نملحهم ويبقوا جنب الغدا. وهنا جهزنا معانا بصله حلوه اهي هنحمرها برضو، ديت بتاعت ايه التزيين كده، بتاعت ايه للبصاره. البصاره بتاعتنا كده بنعملها النهارده بايه بطعم وريحه زمان. كنا زمان بنعملها كده. البصاره المصريه ديت لا يعلى عليها. هنا انا حاطه الزيت ايه علشان ايه يسخن كده. ونحط على البصل بتاعنا شويه ملح عشان ايه يحمر بسرعه. رشه ملح كده عشان البصل يحمر بسرعه.
هنا احنا هننقل ايه البصل على العين العاليه. نقلت البصل كده على العين العاليه عشان ايه يحمر بسرعه، ودي تغليها براحتها. هنا البصله معانا بتتسوى بتحمر اهي، نقلبها. وهنا الباذنجان عملته اهو، سلقته وايه وفتحته اهو، هملحه ايه برضو كده. عندي ايه الدقه اللي هي الشطه ديت ايه جاهزه عندي. هنا معانا راس طماطم اهي، هنحط عليها معلقه كزبره. نحط عليها كده معلقه كزبره اهي، معلقه كده حلوه اهي، وهحطها كده يا حبايبي. هنا حطيناها اهو في الخلاط وهنضربها كده ايه استوت. هي سلقناها وهنضربها كده في الخلاط واحده واحده كده مع بعض. هنا يا حبايبي شايفين اهو احمر، ده للتزيين للوش كده. وهنا ايه معانا الراس التوم اللي انا دقتها اهي، برضو هنحمرها كده في قلبها، نحمرها مع البصله كده، دي للتزيين. ريحتها جميله. نحمرها خالص كده. نشيل كده اهو، شايفين يا حبايبي اهو. اهي دي كده للتزيين الاطباق. وهننزل بقى كده ايه على شويه كده اهو، شايفين ننزل بقى على بالتوابل بتاعتنا. والله طعمها روعه. ننزل هنا بمعلقه كزبره اهي، ونعمل حسابنا الملح اللي كان في قلب اللي كان على البصل، واللي كان في التومه، فيه راسي في قلب الحله. نظبط الملح بتاعها كده. انا واحده واحده يا حبايبي، شايفين انا ما بفصلش الكاميرا، سايباها واحده واحده معاكم اهي. والبصل شايفين البصل عامل، بصوا عامل صوت خالص اهو. انا مقطعاه كده صغير، يبقى عامل زي ايه زي الزبيب كده.
اهو يا حبايبي، هنا انا بغرفها اهو. شايفين القوام بتاعها جميل ازاي؟ قوامها كريمي خالص. بسم الله ما شاء الله. انا هحط في العلبه دي كده عشان اخدها ايه الشغل، افطر منها في الشغل. وده الغدا بتاعنا. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. بسم الله ما شاء الله. لما تبرد بقى هتجمد. شايفين؟ دي البصاره بتاعتنا، البصاره المصريه الجميله بتاعتنا دي اهي يا حبيبتي، من نص كيلو فول واقل كمان. شوفوا عملنا ايه غدا. بسم الله ما شاء الله. يا حبايبي، ديت النهارده كان الغدا بتاعنا ايه البصاره. غدانا النهارده كان البصاره بتاعتنا المصريه، وعملنا ايه جنب منها طبق بتنجان مخلل. بسم الله ما شاء الله. شايفين حاجه مفيش بعد كده، حاجه فاخر من الاخر. يا حبايبي ما اخدتش اي حاجه، وعملتها واحده واحده معاكم يا بنات يا حلوين، عشان اللي لسه ما بتعرفش تعمل الحاجات ديت وتعرف تدخل المطبخ، اللي لسه اول سنه تخش المطبخ ولسه ما تعرفش تعمل البصاره. انا عملتها معاكي يا حبيبتي. بنكون وصلنا هنا لنهايه الفيديو بتاعنا. اتمنى ان انتوا تستفادوا من وصفاتي ومن قناتي الطبخ للجميع. اشوفكم على خير ان شاء الله.